كان في حرامي قرر إنه يركب القطار، ولما القطار وصل جلس جنب راكب وبدأ يهدده وقال له: لو شايف اسم الله غالي عليك اعمل لايك واشتراك واكتب بحبك يا الله في التعليق. وقال له: هتديني فلوس ولا أرمي ابنك من الشباك؟ الراكب ضحك وقال: مش هديك حاجة. الحرامي مسك الولد ورماه من الشباك. رجع الحرامي تاني وقال للراكب: هتديني فلوس ولا أرمي لك مراتك من الشباك؟ الراكب ضحك مرة تانية وقال: مش هديك حاجة برضه. فرمى اللص الزوجة من الشباك، والراكب لسه قاعد يضحك. الحرامي استغرب وقال له: يا راجل، أنا رميت لك ابنك ومراتك من الشباك وانت قاعد تضحك؟ الراكب رد عليه بكل ثقة: